سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. La recette تاع اليوم انا حنديرو un gâteau اللي نحبوه كامل وهو les cookies au chocolat. هاد les cookies بزاف ساهلين، نروحو نشوفو la recette كيف كيف. هنا كيما راكم تشوفوا عندي 160 غرام تاع السكر، عندي 100 غرام تاع فرينه و 10 غرام تاع كاكاو، عندي زوج طابليطات شوكولا، 60 grammes de beurre، la levure، قريصه ملح وزوج حبيبات ولاد الدجاج. هنا 60 غرام تاع السكر، اللي ما عندهاش الميزان هي 4 مغارف كبار تاع ماكله. هنا نكسرو هذوك زوج حبات ولاد الدجاج تاعنا باش نزيدو عليهم السكر، واللي عنده sucre roux يدير le sucre roux parce que le sucre roux يجي خير في les cookies. انا درت سكر normal. هكذا كيما راكم تشوفوا نروحو نخلطوهم bien، ندخلو هذاك السكر مليح في ولاد الدجاج هكذا. Alors لا عجبتكم la chaîne تاعي وعجبوكم les recettes، ما عليكم غير ديروا abonner وتكليكيو la cloche هكذا باش يلحقوا لكم كامل les recettes ونديروهم كيف كيف. هكذا انا هنا كملت خلطت هذاك ولاد الدجاج. هنا نروحو ندوبو شوكولا تاعنا ب 60 غرام تاع الزبده. انا هنا خيرت شوكولا ب les noisettes، نتوما تحبوا chocolat noir، كل واحد واش يحب يدير. هاي ليك زدت عليها هذيك الزبدة درتها bain-marie. هنا راهي دابت لي. نروحو نجيبو هاد le mélange تاع الشوكولا والزبده نزيدوه في هادوك ولاد الدجاج. انا هنا قلت لكم درتها شوكولا ب les noisettes، جات بزاف هايلة في les cookies. هايلة. نكملو نخلطو هادوما. هكذا ندخلو شوكولا مليح في هذيك ولاد الدجاج. هنا نروحو نزيدو هذيك الفرينة والكاكاو اللي درناهم. هكذا كيما قلت لكم عندنا 100 غرام تاع فرينه و 10 غرام تاع كاكاو. زيدو قريصه ملح ونص مغرفه تاع قهوة تاع la levure chimique. هكذا نكملو دوكا احنا ندخلو الفرينة في هذاك le mélange. وإلا شفنا bien sûr la texture بزاف جارية toujours نزيدو الفرينة، هذه هي الحاجة اللي لازم نزيدوها هكذا باش يشدوا لنا les cookies في السنيوه. Voilà نخلطو مليح. هذه هي la texture اللي نسحقوها. قلت لكم ولا جاتكم جارية بزاف ما عليكم غير تزيدوا مغرفه ولا زوج تاع فرينه باش نطيحوا سوا سوا. هنا انا راني كملت، نروح نجيب سنيوه تاعي ندير لها le papier cuisson باش نبدا نحط فيهم بالوحدة. هاي ليك ها هي، نرفدو بالمغرفه ونحطو بمغرفه واحدة اخرى. Sinon تانيك نقدروا نحبطو بصبعنا ونشمخو يدينا à chaque fois بشوية ما هكذا باش ما تلصقناش la pâte في يدنا. و les cookies toujours نخلوهم هكذا la forme تاعهم parce que من بعد يحبطوا، ما لازمش نبلاطيوهم ونديروهم séparés باش ما يتلاصقوش. هاي ليك انا درت الاولى زدت la deuxième. Les cookies بزاف بنان وبزاف ساهلين. هاي ليك la troisième. وهنا كنت انا درت كيما قلت لكم طابليطه ونص تاع شوكولا والنص الاخر خليته de côté باش نديرو فوق les cookies، واللي عنده les pépites تاع les chocolats يديرهم de préférence هكذا. انا هنا نروح نجيب هذوك les chocolats اللي قلت لكم عليهم، كنت قطعتهم هكذا، ونبدا نزيد فوق les cookies تاعي هكذا. نشعلو ال four تاعنا هنايا ونقصولو كامل هكذا باش ما يتحرقولناش les cookies تاعنا من تحت، وندخلوهم يطيبوا. après نتلاقاو في صحن التقديم. عام les cookies au chocolat تاوعي بزاف هايلين. J'espère que تجربوا la recette هادي وتعطوني رايكم فيها، ونتلاقاو في recette واحدة اخرى ان شاء الله. سلام.